من الغريب ومن غير المعقول أن تسمع عن إنسان قاد نفسه في المحكمة، ولكن هذا ما حدث بالفعل. فقد سلك بعض الناس هذا الطريق، وأصبح المدعي والمدعي عليه في مثل هذه القواضي شخص واحد. ومن المعروف أن الشيء المشترك بين جميع الدعاوى القضائية تقريبا هو أن هناك مدعيا ومدعي عليه، وهما كيانان منفصلان. ولذلك كان من المستغرب على الجميع السماع والاطلاع على مثل هذه القواضي. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 5 مرات قاد الناس أنفسهم في المحاكم بطريقة غريبة. خامسا، رفع لورسار مالسكات دعوى قضائية لكونه مزورا فنيا. كان لدى لوسار الكثير من الأمور. لقد نجا من الحرب العالمية الثانية وكان فنانا بارعا. كان لوسار يعمل كمساعد لمرمم الفن ديتريش فاي، وقد استأجرتهما الكنيسة لترميم بعض اللوحات الجدارية القوطية التي تم الكشف عنها خلال غارة بالقنابل. استغرق الأمر 3 سنوات من العمل، لكن اللوحات الجدارية التي تم ترميمها أصبحت نقطة فخر وطني ألماني، حتى أنهم وجدوا طريقهم إلى 2,000,000 طابع بريد. تم الإشادة بفاي كبطل وعبقري لعمله، وهذا هو سبب رفع لوسار دعوى قضائية ضد نفسه. كان فاي يحصل على كل المال والمجد للوحات الجدارية والعديد من الأعمال الأخرى، لكنهم كانوا جميعا عمليات احتيال. فقد كان لوسار مزورا فنيا، وكان فاي يأخذ الفضل في عمله. وكانت المشكلة أنه لم يصدقه أحد عندما خرج على نفسه ورئيسه، وكان خياره الوحيد هو مقاضاة نفسه حتى يتمكن من إثبات في المحكمة أنه كان في الواقع عبقريا فنيا قادرا على التخلص من الروائع. وأشار إلى التناقضات فيما يسمى بالترميمات. وقد حصل لوسار على عقوبة السجن لجهوده، وتم تدمير لوحاته الجدارية. وعلى الرغم من مهاراته إلا أنه لم يحقق أي شهرة في وقت لاحق في الحياة. رابعا، رفع فنان أسباني دعوى قضائية ضد نفسه لا حقه في تركيب صقالات. سانتياغو سيرو جيدا رجل يمتد عمله على الخط الفاصل بين الفن والأداء والهندسة المعمارية، وهي مساحة لا يشغلها الكثيرون. بدأ في تنفيذ مشاريع معمارية للشوارع في التسعينيات، بما في ذلك أشياء مثل استئجار حاويات القمامة ثم استخدامها كمنصات لبناء الملاعب. وكانت ترفض المدينة إصدار تصاريح لبناء أشياء مثل مجموعات الأرجوحة، ولكنها كانت تمنح بسهولة تصاريح القمامة. في وقت لاحق توصل إلى فكرة جديدة لتوسيع الغرفة في المنزل عن طريق إضافتها بطريقة مماثلة في مشروع أسماه الصقالات. قام بتخريب المنزل بالكتابات على الجدران، ثم رفع دعوى قضائية ضد نفسه بسبب قدرته على تركيب صقالات في نفس المبنى، بدعوى أنه يساعد في إزالة تلك الكتابة على الجدران. ثم ربط الصقالات بالمبنى واستخدمت كغرفة إضافية لعدة أشهر، وتمكن الناس من العيش فيها. ثالثا، باربرا باجلي رفعت دعوى قضائية على نفسها بتهمة القتل الخطأ. في عام 2011 كانت باربرا باجلي تقود سيارتها في ولاية يوتا مع زوجها برادلي عندما فقدت السيطرة على السيارة، فظلت السيارة تتدحرج وأسفرت عن وفاة زوج باجلي. بعد ذلك رفعت باجلي دعوى قضائية ضد نفسها بتهمة الإهمال في التسبب في الوفاة. وكانت رفعت باجلي الدعوى بصفتها ممثلة لمنتخب
ممتلكات زوجها، وكانت تسعى للحصول على تعويضات لتغطية نفقات الجنازة وخسارة الدعم المالي في المستقبل، والألم الذي عانى منه زوجها وألمها بسبب فقدانه. رفعت مندوبة العقارات بجلي الدعوى ضد بجلي التي كانت بديلا لشركة التأمين الخاصة بها، فقد كانت تقاضي شركة التأمين الخاصة بها مدعية أن الحادث كان خطأها، لذلك يجب عليها عن طريق تأمينها الدفع. ومن الواضح أن شركة التأمين الخاصة بها لم تكن لديها أي مصلحة في الدفع على وجه التحديد، لا أن الحادث كان خطأها. في البداية تم رفض القضية، ولكن بعد ذلك استأنفت بجلي القرار، وقد ألغت محكمة الاستئناف قرار القاضي الأول، مدعية أنه لا يوجد شيء في قانون ولاية يوتا يمنعها من مقاضاة نفسها، ومن غير الواضح مقدار الأموال التي فازت بها بالفعل نتيجة الدعوى القضائية. لكن المحامين أشاروا إلى أنه بموجب القانون حصل الدائنون من التركة وكانوا هم المحامون أنفسهم، وكذلك المستشفى التي عالجت زوجها وأي شخص آخر على حقوقهم المادية قبل بجلي نفسها. ثانيا، رفعت يون فان دي كوكن دعوى قضائية ضد نفسه لزيادة الوعي بالأطفال في صناعة الشوكولاتة. إذا سبق لك أن شاهدت شوكولاتة للبيع فأنت تعلم أن هناك جانبا مظلما لصناعة الشوكولاتة المبنية على خلفية عمالة الأطفال في بعض الدول. في الواقع ربما تم إنتاج معظم الشوكولاتة التي تتناولها باستخدام عمالة الأطفال. علم الصحفي تيون فان دي كوكن بهذا الأمر في أوائل العقد الأول من القرن 21 عندما كان يحقق في ممارسات العمل في غرب أفريقيا، وقد تأثر كثيرا بما تعلمه وكان حريصا على نشر ذلك، وقد توصل إلى طريقة جديدة لتسليط الضوء على هذه القضية. أكل الشوكولاتة ثم حول نفسه إلى السلطات قائلا إنه استفاد من عبودية الأطفال. لم تتأثر المحاكم ورفضت المقاضاة، فاستعان بمحام ورفع دعوى قضائية ضد نفسه، وقد رفضت المحاكم محاكمته أيضا. أولا، رفع بيتر ماكسويل دعوى قضائية ضد نفسه لإصابات مكان العمل. قام بيتر ماكسويل برفع واحدة من أكثر الدعاوي القضائية جراءة في التاريخ. يمتلك ماكسويل شركة تصنيع في تشينو كاليفورنيا، وكان يعمل في الشركة على الأرض في صنع سجادة رغوية، وفي يوم من الأيام علقت سترته في آلة خلط وقد أصيب بجروح بالغة، لذلك عين محاميا لمساعدته في مقاضاة رئيسه وهو نفسه، وقام بتعيين محام آخر للتعامل مع الدعوى نيابة عن الشركة. وستندهش عندما تسمع أنهم وافقوا على تسوية الأمر بمبلغ 122,500 دولار. قامت الشركة بشطب التسوية كمصاريف تجارية، ولكن مصلحة الضرائب لم تكن مسلية. أرسلوا فاتورة إلى ماكسويل مرتين، واحدة كموظف والأخرى كصاحب عمل لرد المبلغ. وعاد ماكسويل إلى المحكمة وفاز عندما قرر القاضي أنه يستحق التسوية ويحق له أيضا شطب النفقات. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.